عبد الملك اسم علم مذكر عربي مركب بالإضافة، والملك هو الله ذو العظمة والسلطان مالك الملك لكل ما خلقه ويخلقه. وعبد الملك بن مروان توفي 86 للهجرة الخليفة الأموي من أقدم من تسمى بهذا الاسم. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الفيسبوك والإنستغرام لقناة تصميم الأسماء وهي موجودة في الوصف أيضاً.